نشارة الناعمة. نعم. هي بتنشال وقت تكون عندك مخرطة، بتصير ماشي الموتور، هلا. نعم. بقول الموتور لأنه نزلت أنا على بيروت، بس نحن بزحلة كنا نقول الموتير. يا عيني عليك. منيح الموتير حبيب لك قلبي. الموتير لكن شو متيو؟ حبيب قلبي. إيه، الموتير يا أبو عندهم موتور الموتور بعد. الناري. يا ابو الموتير الناري، يا ابو سبع مرايا، ولي يا ابو سبع مرايا، يا ابو الموتير الناري، يا ابو سبع مرايا، يا ابو سبع مرايا، مكتوب على رفرافه خصوصي للصبايا، خصوصي للصبايا، يا ابو الموتير الناري، ولي يا ابو سبع مرايا، يا ابو سبع مرايا.